التلاميذ المستوى السادس في حصة أخرى من حصص الرياضيات. دونك غنحاولوا ما أمكن في هذه الحصة إن شاء الله نشوفوا التناسبية بالنسبة المئوية وغنخدموها على شكل تمرين، ولكن قبل ما نبدا التمرين غندير واحد التفكير خفيف بالنسبة المئوية. دونك قبل ما يبان لكم دونك إلا عندي مثلا 5%، شنو تيعني؟ يعني أن إلا بغينا نكتبو على شكل عدد كسري يساوي 5 على 100، أي أن هذه النسبة هي قسمة 100. إذا 5 على 100، إذا 5% نقرأوها 5 على 100. مثلا عندي 10%، شنو كتساوي؟ كتساوي 10 على 100. عندي 15%، يعني 15 من 100، يعني 15 على 100. مثلا 25%، إذا تيساوي 25 على 100. إلا عندي 100%، يعني راه عندي كلشي 100%، راه هي نيت 100 على 100 هي واحد هي الكل. عندي مثلا 17% تساوي 17 على 100، يعني مثلا 5%، راه تنقولوا بأن عندي 5 من أصل شحال؟ من أصل 100%. إذا 5 من أصل 100%، 5%. دونك غنشوفو التمرين ديالنا اللي تعطى لينا. دونك التمرين شنو؟ التمرين يقول في أحد أقسام المستوى السادس يحمل 20% من التلاميذ نظارات طبية، يعني ماشي كلشي، فقط 20% من التلاميذ اللي عندي في القسم هما اللي تيديروا نظارات طبية. يعني شحال بقى ليا 100%؟ بقات ليا 80% ما تيديروش النظارات. إذا 20% تيديروا النظارات. أنا شحال عندي في القسم؟ عندي 100%، عندي 100%. إذا عندي على القسم تنهضر على النسبة كلها 100%. إذا 20 منهم تيديروا النظارات، وشحال بقى ليا 100؟ بقات ليا 80 ما تيديروش النظارات. إذا كان عدد تلاميذ هذا القسم هو 30، إذا عندي تلاميذ هذا القسم هو 30، إذا هاد 30 شنو تتمثل ليا؟ تتمثل ليا الكل. ملي تنهضروا على الكل تنهضروا على 100%. إذا 30 تلميذ هي 100%. وشحال من واحد فيهم تيدير النظارات؟ 20% فقط. إذا السؤال فما هو عدد التلاميذ الذين يحملون النظارات؟ الذين يحملون، ماشي الذين لا يحملون. دونك إلا بغينا غنديروها بجوج طرق. غنديرو الطريقة الأولى نديرو قاعدة ثلاثية، غنقول 30 تلميذ. دونك الجواب اشنو عندي انايا؟ عندي 30 تلميذ، غنكتب 30 تلميذ صافي. 30 تلميذا شحال هي النسبة ديالهم؟ دائما داكشي اللي عندي في القسم، داكشي اللي عندي في القسم هو 100%. إذا يعني الكل 100% صافي. اشنو بغا هو؟ بغا عدد التلاميذ الذين يحملون النظارات، وشحال من واحد تيحمل النظارات؟ هما 20%. إذا غنديرها مع النسبة، إذا هنايا 100% غندير تحت منها 20%. دونك القاعدة الثلاثية شنو تقول؟ إلا بغيت نلقى هذا غندير 30 غنضربها في 20 قسمة 100، 30 في 20 قسمة 100. إذا هنا غندير 30 في 20 قسمة 100 كيساوي، دونك غيساوي 600. دونك 20 في 30 هي 600، 600 على 100، 600 على 100 هي 6. إذا 6 ديال التلاميذ هما اللي تيديروا النظارات، 6. داكشي اللي بقى، يعني شحال بقى من واحد؟ 30 غنقصو منها 6 غتعطي لي 24. 24 ما تيديروش النظارات. إذا عدد التلاميذ الذين يحملون النظارات الطبية هو 6 تلاميذ. هذه الطريقة الأولى. غنديرو الطريقة الثلاثية. الطريقة الثانية إلا بغينا نخدمو مباشرة بالنسبة المئوية، اشنو غندير؟ دونك غنمسح
الشيء. دونك غندير شحال عندي انا من تلميذ؟ 20. 20 نشوف كيفاش نكتبو على شكل عادي تكسيري. اذا غندير 20 في المئة، شحال تتساوي هي الاولى؟ هي 20 على 100. صافي 20% اللي تعطات ليا هي 20 على 100. وانا شحال عندي عدد التلاميذ؟ هو 30. اذا غندير الضرب بيناتهم غندير 30 ضرب هذه. عدد التلاميذ الذين غنقول نفس النتيجة يحملون النظارات الطبية هو 20 على 100 ضرب داكشي اللي عندي في القسم 30. إذا غتعطينا 20 في 30 قسمة 100. 20 في 30 قسمة 100 تساوي هي 600 على 100 اللي 36 وبيع. دابا كنت عطى لي السؤال فما هو عدد التلاميذ الذين لا يحملون النظارات؟ إذا هنا عدد التلاميذ الذين يحملون النظارات هما 24. كون عطى لي واحد سؤال آخر يقول لك فما هو عدد التلاميذ الذين لا يحملون النظارات؟ راه باينة. إذا 6 منهم تيديروا النظارات وشحال عندي أنا؟ 30. إذا شحال غتبقى؟ ندير 30 ناقص 6 هي 24 هو عدد التلاميذ الذين لا يحملون النظارات. صافي واضح السؤال؟ واضحة. غندوز المثال الثاني باش تكون الأمور واضحة. إذا التمرين الثاني بنفس الطريقة غنجاوبو عليه. قال لك اسيدي تحتوي قطعة شوكولا قطعة شوكولا على 6% من الحليب من الحليب 6% من الحليب و15% من الكاكاو 15% من الكاكاو و30% من السكر من السكر. السؤال: فما هي كمية الحليب والكاكاو؟ فما هي كمية الحليب والكاكاو والسكر بالغرام إذا كانت الموجودة في قطعة شوكولاتة كتلتها الموجودة في قطعة شوكولا كتلتها 150 غرام. إذا بنفس الطريقة غنخدمو بالقاعدة الثلاثية ديالنا ولا بالنسبة المئوية. إذا هنايا 15% هي 15 على 100، 30% هي 30 على 100، 6% هي 6 على 100. وشحال الكتلة ديال القطعة ديال الشوكولاتة اللي عندي؟ هي 150 غرام. إذا غندير 150 ضرب 6 على 100، 150 ضرب 15 على 100، 150 ضرب 30 على 100. ولا غنديرو بالقاعدة الثلاثية، غنقول 150 هي القطعة بكاملها دائما، 150 هي 100%. إذا غندير 150 غرام ماذا تمثل؟ إذا هذه هي القطعة ديال الشوكولاتة كامل، يعني هاد 150 راه فيها السكر، فيها الكاكاو وفيها الحليب. إذا هي فيها كلشي، هي 100%. صافي؟ اشنو بغينا حنايا؟ بغينا الكتلة ديال 6%. فين غنكتب في المية؟ غنكتبها تحت الغرام ولا تحت في المية؟ دائما تحت في المية، نفس الوحدة تحت الوحدة، نفس الحاجة. إذا كون كانت بالغرام غنديرها تحت الغرام، ولكن ملي كانت بالمية نحطها تحت في المية. إذا غندير 6%.
وندير القاعده الثلاثيه ديالي. اذا 150 ضرب 6 قسمه 100. 150 ضرب 6 قسمه 100. صافي. اذا باش تكون عندكم الامور واضحه غندير 150 غنضربها في 6. 150 غنضربها في 6. ها هي 150 في 6. 6 بصفر هي صفر، 6 بخمسة هي 30، 6 في 1 6 زائد 3 هي 9 هي 900. إذا تساوي، إذا هي شحال؟ هي 900 على 100 تساوي، غنختزل بالصفر مع الصفر والصفر مع الصفر، إذا غتبقى لي 9 على 1 هي 9. إذا 9 غرام. وغتكتب لي هنايا كميات باش بدينا الحليب. كميات الحليب هي 9 غرام. الحاله الاولى لقيناها بنفس الطريقه غنلقاو الكميه ديال الكاكاو. اذا دائما 150 هي 100%. شحال الكميه ديال الكاكاو ديال الحليب؟ هي 15 ديال الكاكاو هي 15. فين غنحطها؟ هنا ولا هنا؟ دائما تحت في المية. هنا غندير 15%. صافي. غندير القاعده الثلاثيه 150 ضرب 15 على 100. اذا غندير 150 في 15 على 100. اذا بنفس الطريقه غندير الضرب ديالي، غندير 150 ضرب 15. اذا 150 في 15 شنو غتعطي لي؟ 5 في 0 0. 5 في 5 25. 5 في 1 5 زائد 2 7. صافي. ثم 1 النقطة، 1 في 0 0، 1 في 5 5، 1 في 1 1. 0 5 7 زائد 5 هي 12 2. إذا تتساوي 2250. إذا غندير هنا 2250 قسمة 100. صافي. إذا هنايا غيمشي الصفر مع الصفر غتبقى لي 225 على 100، ولا مباشرة نقسمو 2250 على 100. قلنا ملي تنقسمو على 100 تنوضع الفاصلة. هنا عندي الفاصلة تنزيحها برتبتين. إذا غتساوي 22.50 غرام. صافي. إذا كميات الحليب الكاكاو هي 22.50. إذا هذه لقينا فيها قبيله 9 ياك 9%، 9 غرام، والكاكاو 22.50 غرام. بقات لينا 30% ديال السكر. شحال تمثل النسبة ديال السكر؟ دائما 150 غرام راه هي 100%. 150 غرام اللي تبقى دائما نفس الكتله ما تتغيرش. 150 غرام هي 100%. السكر شحال فيه ديال السكر؟ 30%. 30%. إذا بنفس الطريقة غندير 150 ضرب 30 قسمة 100. إذا 150 ضرب 30 على 100 هي مباشرة غتحسب عاوتاني 150 غنضربها في 30 غتقسمها على 100. إذا غتعطينا 45 مباشرة غتعطيك 45. نتوما تحسبوها بطبيعة الحال. إذا 45 كمية السكر هي 45 غرام. نتمنى أن هادشي يكون واضح، ونتلاقاو مع تمارين آخر وتمارين رياضية.